كتاب دون الوعي: كيف يحكم عقلك اللاواعي تصرفاتك. المؤلف ليوناردو مولودونو، بروفيسور في علم الفيزياء من جامعة كالتك في كاليفورنيا، وقد شاطر ستيفن هوكينج في تأليف أهم كتابين له: التصميم العظيم وتاريخ موجز للزمن. وهو يهودي أمريكي من أبوين بولندي الأصل من الذين نجوا من المحرقة النازية. فكرة الكتاب: يأخذك الكتاب في رحلة شيقة داخل عقل الإنسان وكيفية عمل العقل اللاواعي، وما هي العوامل الأخرى التي تعتبر الأساس في التأثير على الإنسان في صنع القرار وتكوين المشاعر والتحكم في السلوك والتصرفات. يستند الكتاب إلى العديد من التجارب العلمية والبحوث والدراسات في علم النفس والأعصاب. من استمتع بقراءة كتاب التفكير السريع والبطيء لدانيال كاهنمان سوف يستمتع بقراءة هذا الكتاب، والذي أعتبره مكملا له. ملخص الكتاب: مقدمة. منذ التسعينيات من القرن الماضي تم تطوير جهاز لقياس نشاط الدماغ، وهذا الجهاز يسمى Functional Magnetic Resonance Imaging fMRI، التصوير بالرنين المغناطيسي الوظيفي. وعلى حسب قياس منطقة معينة من الدماغ يتم معرفة ما يدور داخل دماغ الإنسان، حتى تمكن العلماء من إعادة تكوين صور ينظر لها الإنسان بعينه، وذلك عبر قراءة المعلومات من دماغه والمتدفقة من جهاز الرنين إلى الكمبيوتر. وبناء على هذا تم إنشاء علم جديد في بداية الألفية الثالثة يسمى Social Neuroscience، علم الأعصاب الاجتماعي، والذي يهتم بدراسة تفكير الإنسان ومشاعره وتصرفاته وقراراته عبر عمل خريطة لدماغه. تأثير العقل اللاواعي في شؤون الإنسان الفيزيائية. يعتقد الإنسان أن قراراته وتصرفاته ومشاعره نابعة من عقله الواعي، وأن له السيطرة التامة عليها، بينما في الحقيقة أن 95% منها نابع من العقل اللاواعي أوتوماتيكيا. حتى الصور التي يراها الإنسان والتي تشغل 30% من نشاط الدماغ لا تراها شبكية العين بوضوح، وإنما يتم معالجتها داخل الدماغ عبر حشو الكثير من الفراغات. وهكذا الحال في بقية الحواس كالسمع والذوق، وكذلك في الذاكرة وتخزين المعلومات. ومن هنا تنشأ الاختلافات بين البشر عندما يتلقون نفس المعلومات، ولكن الدماغ يقوم بمعالجتها بشكل مختلف حسب الرغبات والتوقعات والخلفية الثقافية لكل فرد. العقل اللاواعي، والذي يستقبل أكثر من 11 مليون بت في الثانية بت بير سكند ويحللها ويعالجها بسرعة مدهشة، هو المسؤول الأساسي في تكوين المشاعر واتخاذ القرارات، بينما العقل الواعي، والذي يعمل فقط 5% من الوقت أو أقل، لا يستطيع أن يستقبل أكثر من 55 بت في الثانية، لأنه لا يستطيع معالجة أكثر من ذلك. تجربة الفشار. قام مجموعة من علماء النفس بتغيير حجم وتصميم إناء الفشار بالنسبة لمرتادي السينما، وقدموا لهم نوعين من الفشار، واحد جيد الطعم والآخر سيء. وبناء على نتيجة هذه التجربة اكتشفوا أن العوامل الخارجية مثل شكل الإناء وحجمه هي التي كان لها الأثر على كمية الفشار المأكولة وليس طعمه. تأثير العقل اللاواعي في القضايا الاجتماعية. العقل اللاواعي مجبول على التصنيف، وذلك من أجل أن يحمي الإنسان نفسه من المخاطر، ومن أجل تسهيل القيام بوظائفه الأخرى. فعندما تصادف رجل الشرطة أو الطبيب أو سائق الباص، فإن هذا التصنيف يساعدك في التعامل معه بالطريقة المناسبة. ولكن هذا التصنيف له سلبيات أخرى، حيث يبدأ الإنسان بتصنيف الآخرين ووضعهم في خانة جماعتنا وجماعتهم، وبناء على هذا التصنيف يبدأ العقل اللاواعي في الانحياز لمن هم ضمن مجموعته. كما أن بعض التصنيفات الأخرى والمعروفة بقوالب جاهزة أو stereotypes تدفع الإنسان لا إراديا بالحكم على الأشخاص مسبقا قبل التجربة. مثال ذلك الاعتقاد الشائع أن المرأة أفضل من الرجل في الفن، والرجل أفضل في الرياضيات، أو أن الرجل الأبيض أفضل في أداء الوظيفة من الرجل الأسود، بينما هذا التصنيف غير صحيح علميا.